السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا الكور بالنسبة للناس ديال الثاني بكالوريا بالنسبة لمادة الرياضيات. ألوغ اليوم غادي نشوفوا لا فونكسيون كومبوزي. ضرورية بزاف بأننا نفهموا هاد لا فونكسيون كومبوزي لأن كنحتاجوها باش أننا نبينوا أن واحد لا فونكسيون كونتيني. ألوغ شوفوا الديفينيسيون اف ديفيني سور اي. هذا واحد فونكسيون اف كتكون معرفه في واحد المجال اي جي واحد فونكسيون ديفيني سور جي. يعني كيكون عندنا فونكسيون اف ديفيني سور اي وفونكسيون جي ديفيني سور واحد الانترفال اخر سميتو جي. الوغ طول كيتحقق لنا هاد لو كونديسيون هادي، حيث ان الصوره ديال المجال اف دو اي كتكون ضمن جي. سي بيان، هذه الصوره ديال المجال كيعطينا مجال. صافي هادشي غادي نطرقوا له ان شاء الله في الفيديوهات الجايين ان شاء الله، ونفهموا كيفاش كنحسبوا الصوره نتاع مجال. الصوره ديال المجال سي سامبلومون كاين جوج طرق، اما بالتطير اما كتحسب الاشتقاق ديالها وكتشوف واش كرواسون ديكرواسون تزايدات ناقصيات، ثم كتحسب الايماج سو سامبلومون اما بالليميت اما بالصوره ديال الايماج. هادشي غادي نطرقوا له ان شاء الله بالنسبه الايماج ديال الفونكسيون. يعني الايماج ديال هاد الفونكسيون اف ديال فونكسيون بالنسبه لواحد المجال اي خاصها تكون ضمن هاد الجي هادي، هاد الفونكسيون جي. غنشوفوا اكزومبل ان شاء الله. الوغ عندنا جيرون اف هي كتسمى لو كومبوزي. كومبوزي يعني كومبوزي دو اف بار جي، هي كنسميوها جيرون اف. بور توت اكس ابارتونون ا اي، جيرون اف هي كتكتب على شكل سي سامبلومون جيرون ديال اف دو اكس. يعني فين ما لقينا اكس كنعوضوا ب اف دو اكس. انا نعطيو اكزومبل باش نفهموا الديفينيسيون مزيان. الوغ نقولوا عندنا اكزومبل بحال عندنا نكتبوا عندنا جي، عندنا اف دو اكس ايكال اكزومبل اكس بلس 1 ياك. عندنا جي دو اكس اكزومبل ايكال جي دو اكس. الوغ سي كوا سا اش دو اكس؟ نسميو اش دو اكس هي اللي كتساوي لنا اف جيرون، عفوا جيرون اف. الوغ هنايا عندنا جيرون اف دو اكس. قلنا ان جيرون اف دو اكس اش كتساوي لنا جي دو اف دو اكس. سي بيان، يعني جي دو اكس بلاص اكس عوضنا اف دو اكس. يعني فين ما لقينا اكس هنايا غنعوضوها باف دو اكس. عندنا هنا جيد، يعني شحال كتساوي جيد. عندنا غير اكس وحده، يعني غادي نعوضوها بالصوره ديالها وهي اف اكس بلس، يعني اكس بلس، يعني جيرون اف دو اكس كتساوي لنا جي ديال اكس بلس 1. سي سامبلومون هذا هو الديفينيسيون ديال لو فونكسيون كومبوزي. الوغ نشوفوا دابا كيفاش كنمونطريوها انها كرواسون. كيفاش ان كيكون عندنا جيرون اف مابقاش كنقولوا انها كرواسون. سي انا نشوفوا التيوري. سوا اف اي كونتيني سور اي، يعني انت خاصك تبينها انها كونتيني في هذا المجال اي جي كونتيني سور واحد الانترفال جي اي اف دو اي ضمن جي، يعني الصوره ديال اي ضمن جي. الوغ جيرون اف اي كونتيني سور اي. سي بيان، يعني الا قالك البروف بين ان واحد جيرون اف كونتيني سور هاد اي هادي، انت كتبين ان اف كونتيني في هاد اي وجي كونتيني في واحد المجال اخر، وداك الصوره ديال اف دو اي ضمن جي. نعطيو اكزومبل هنايا باش تفهموا مزيان. الوغ عندنا اش دو اكس كتساوي لنا جي ديال جوج اكس ناقص 3. كنعرفوا كاملين ان حيت يكون عندنا جد فانه كونتيني سور لا دومين دو ديفينيسيون، يعني انه كونتيني في الدومين ديفينيسيون ديالنا. هادشي راه قلناه في البارتي الفايته. سي بيان، كنديرو نمونطريوها باستعمال جيرون دو اكس. هذا مونطري كو اش دو اكس اي كونتيني سور لا دومين ديفينيسيون دي دو اش. سي بيان، اول حاجه نحسبوا الدومين ديفينيسيون هو الاول باش نعرفوا المجال اللي غادي نخدموا به. سي بيان، الوغ نديرو عندنا اش دو اكس قلنا انه كيساوي جي ديال جوج اكس ناقص 3. الوغ اول حاجه كنحسبوا دي دو اش. دي دو اش كنديرو هكا اكس ابارتونون ار. اش كنعرفوا ان وسط الجذر اشنو خاصو يكون؟ وسط الجذر سي سامبلومون خاصو يكون اكبر او يساوي 0. يعني وسط الجذر جوج اكس ناقص 3 اكبر او يساوي 0. اللي ما شافش البارتي ديال كيفاش كنحسبوا الدومين ديفينيسيون يمكن يراجعوا، راه درناه في لاشين ديالنا. الوغ غنديرو اكس ابارتونون ار. الوغ هنايا نخليو اكس، يعني اكس هاد 3 نجيبوها تولي ناقص 3 تولي 3 وجوج نهبطوها هي 3 على جوج، يعني 3
على جوج. سي بيان. يعني اكس مالو اكبر او يساوي من 3 على جوج، يعني اكس يقدر ياخذ 3 على جوج الى الفوق، 3 على جوج، 3 4 5 6 7 حتى بلوس لانفيني. الوغ يعني دي دو اش كيساوي لنا المجال 3 على جوج حتى بلوس لانفيني. الوغ دابا حددنا اش دو اكس. اش دو اكس شكون هو اش دو اكس؟ اش دي عفوا دومين دو ديفينيسيون دي دو اش صافي، يعني 3 على جوج حتى بلوس لانفيني. يعني هذا المجال هذا هو اي، يعني بغينا نبينو ان واحد جيرون اف اي كونتيني سور اي، هذا هو اي اللي بغينا نحددوها، مونطري كو اش اي كونتيني سور دي دو اف، ولا سور دابا نكتبوها سور هذا المجال هذا 3 جوج بلوس لانفيني صافي، دي دو اش كتساوي 3 على جوج بلوس لانفيني. الوغ نمحيو هادشي. سي بيان. الوغ دابا غادي حسبنا دي دو، عرفنا المجال علاش نخدمو. دابا راه نشوفو بشويه علينا. اول حاجه خاصنا نبينو اف اي كونتيني سور اي، اي وهو داك المجال اللي لقينا صافي دي دو اف صافي. بغينا نبينو واحد اش، يعني هذا هو الجيرون دو اف، بغينا نبينوه كونتيني فهاد المجال هذا. هاد المجال هو اللي كنحددوه هو اي صافي، يعني غادي نمونطرو ان اف كونتيني في هاد المجال. الوغ عندنا نحطو بعدا عندنا اش دو اكس. اش دو اكس، هاد اش دو اكس خاصنا نقسموها جوج حاجات. خاصنا نقسموها لاف دو اكس، قلنا كتبها هكا، قلنا بوز اف دو اكس ايكال جوج اكس ناقص 3 اي جي دو اكس كتساوي لنا جي دو اكس، ياك بعدا اف دو اكس كتساوي لنا جوج اكس ناقص 3 و جي دو اكس كتساوي لنا جي دو اكس. يعني دونك فإن الجيرون اف دو اكس اللي قلنا كيساوي جيرون جي دو اف دو اكس، يعني فيما لقينا اشنو عندنا جي، راه جي هي فيما لقينا اكس غنعوضوها باف دو اكس صافي. يعني هنايا كتساوي لنا الجي دو، عندنا اكس هنا نعوضوها باف دو اكس، يعني نعوضوها بجوج اكس ناقص 3 صافي. يعني جيرون اف هي هادي، حنا بغينا تكون جيرون اف هي اش دو اكس، هي اش دو اكس ياك. بغينا نبينو ان جيرون دو اكس اش دو اكس باش نبينو ان جيرون اف اي كونتيني سور المجال اي، المجال اي هو هذا صافي. الوغ حنا درنا اول حاجه سمينا اف وسمينا جي. سي بيان. دابا اش خاصنا نبينو؟ خاصنا نبينو ان اف كونتيني سور اي. الوغ قلنا ا اف اي اون فونكسيون، مال هاد الفونكسيون هادي اي اون فونكسيون بولينوم. الوغ عندنا هنايا جوج اكس ناقص 3 اي اون فونكسيون بولينوم، جوج اكس ناقص 3 اي اون بولينوم، ما فيها لا كاس ما فيها لا جذر ما فيها والو، يعني انها كتكتب على شكل بولينوم. دونك فإنها كونتيني سور اير. دونك هنا اي كونتيني سور ار. اي هاد المجال هذا اللي بغينا حنا نخدمو عليه، فين راه المجال؟ ها هو 3 على جوج بلوس لانفيني. مالا 3 على جوج بلوس لانفيني؟ 3 على جوج بلوس لانفيني راه ضمن ار صافي، راه داخل في ار. 3 على جوج بلوس لانفيني راه ضمن ار. دونك اف اي كونتيني سور هاد المجال هذا 3 على جوج بلوس لانفيني. علاش؟ لان هذا ضمن ار، وهذا اصلا كونتيني في ار كامل، وهذا راه ضمن ار، يعني هذا راه ما جاش حتى هو كونتيني في ار. اول حاجه كنبينو ان اف اي كونتيني سور اي. جي اي قلنا ا جي اي كونتيني كنشوفو جي فاش كونتيني هادي، ها هي جي فاش كونتيني جي در اكس. جي در اكس كما قلنا انه خاصو يكون وسط الاكس موجب، يعني جي در اكس كونتيني فاش ديفيني سور 0 بلس لانفيني ار بلس سي سامبلومون، يعني هذه فانها كونتيني سور 0 بلس لانفيني. فاهم؟ يعني هذا كونتيني جي كونتيني سور 0 بلس لانفيني. علاش؟ لان جي دو اكس كتساوي لنا جي دو اكس. الوغ دابا بينا جوج حاجات، بينا جي كونتيني انها في واحد المجال، هذا المجال هذا هو جي،
و اف بيننا كونتيني في اي صافي. دابا ثاني حاجه خاصنا نبينو بين هذه وبين هذه، خاصنا نبينو هذه، خاصنا نبينو ان اف دو اي ضمن جي. اف دو اي هذه راكم ما درناهاش ان شاء الله، غادي نديروها في البارتيات الجايين ان شاء الله، كيفاش كنحسبوا الايماج ديال واحد الفونكسيون. الوغ عندنا اف عفوا الايماج ديال واحد الانترفال صافي. عندنا اف ديال الايماج ديال واحد الانترفال 3 على 2 بلس لانفيني. الوغ غنديرو هادي كيفاش اننا كنحسبوها. الوغ شحال كيساوي لنا اون دايريكتومون نحطوها كيساوي لنا 0 بلس لانفيني. كي درنا لها الوغ هذا حسبنا الديريف ديالو لقينا انه كرواسون. دونك واشنو درنا ان المجال ديالها اش كيساوي اف دو 3 على 2 او لا ليميت ديال اكس كتمشي ل بلس لانفيني ديال اف دو اكس. هادشي راه تفهموه. ايكال لقينا هذا حسبنا الايماج ديال هذا لقينا كيساوي صفر، ولا ليميت في هذيك بلس لانفيني كتعطي بلس لانفيني، دونك بلس لانفيني. وهذا راه ضمن جي. حنا بغينا نبينو ان اف دو اي ضمن جي، يعني هذا راه ضمن جي. هو هذا هو ار بلس صفر بلس لانفيني، راه ضمن صفر بلس لانفيني صافي. عندك واحد الدائره، هاد الدائره راه ضمن نفسها هاني، راه ضمن الدائره ديالها هاني صافي، نفس الحاجه صافي. اذا كان عندنا اكزومبل نقولوا ا كيساوي بي. اذا كان ا كيساوي بي يعني ان ا ضمن بي، اي حتى بي راه ضمن ا صافي. داكشي علاش درنا هنا صفر بلس ضمن نيت صفر بلس ضمن ار بلس وهي نيت من صفر حتى بلس لانفيني صافي. يعني تحققنا لو كونديسيون الثالث صافي. قلنا الكونديسيون الاولى شكون هي؟ اف خاصها تكون كونتيني سور واحد المجال اي، ها هي. قلنا ان جي خاصها تكون كونتيني في واحد المجال جي، في واحد المجال اي جي عفوا هي. وخاصها تكون الصوره ديال اف في المجال اي ضمن جي صافي. حنا حسبنا الصوره لقينا صفر بلس لانفيني وصفر بلس هي ضمن ار بلس. الوغ نشوفوا اشنو غنديروا دابا. صافي دابا نستنتجوا تحققوا هاد ثلاثه لو كونديسيون، هاد الاولى هاد الجوج هاد الثالثه. الوغ جيرون اف اي كونتيني سور جي. الوغ gérant f est continu sur ثلاثة 0 بلس لانفيني صافي. يعني جيرون اف راه هي اش دو اكس صافي. جيرون اف اي كونتيني سور المجال 3 على 2 بلس لانفيني. الوغ نتمنى لكم حد موفق في الدراسه ديالكم، نتمنى لكم فهمتوا لو فونكسيون هادي سي سامبلومون. الوغ نتلاقاو في حصه جديده ان شاء الله في ماده الرياضيات.